على بنزرت في علم الفوتوغرافيين. هي مصافحة أولى وأكيد باش يقدم هو يقدم روحك في البني. مرحبا بكم الكل وإن شاء الله تستفيدوا من هالمحاضرة. تفضل. شكرا. دابور معناها اسمحوا لي باش نعبر على ساعات من بينكم. وزارة موجودة مدينة كبيرة معناها لوكازيون اللي أوفرت d'être parmi vous. أنا اشتغلت على الصورة الفوتوغرافية في باعتبارها محمل الذاكرة وندرس هذا في معهد التعليم البشري والثقافي وهي قسم اختصاصي باعتبار أني أعدد دكتوراه في هذا الشأن. إذا نحب نقرب الصورة الفوتوغرافية للأعداد ونفهمهم بأن الصورة معناها الحديث عن الصورة هو حديث عن الحياة، بأنها تنجم تكون معناها ان support solide de mémoire. قبل ما نتحدث على مدينة بنزرت عبر الصور حبيت نعطي بعض التعاريف عنها. معناها نتحدث اليوم على التراث الفوتوغرافي، معناها الباتريمون الفوتوغرافي. يمكن تعريف مجموعة الصور التي تم التقاطها في الماضي بواسطة الآلة مهما كان مواقفها أو حجمها أو شكلها أو محملها. التصوير الفوتوغرافي يتميز بعدة خصائص كومباراتيفمون ثلاثة. هو تصوير آلي بمعنى الإنسان معناها يستعين بالآلة في التقاط الصورة لا شامبر كما مثلتها الطوال هذه الأعمال الكليبي. ثم هو تصوير ثالث الفيكساسيون معناها سيلاع بالإنستون. ثم هو تصوير أبيض وأسود في البداية ثم ظهر تقنية الألوان. هذول ثلاث خصائص التصوير الفوتوغرافي. إذا أطرح الإشكالية: من هم الفوتوغرافيون الذين صوروا جهة بنزرت؟ كيف بدت لهم؟ بأي عين رأوها؟ على ماذا ركزوا عدساتهم؟ ولماذا؟ نحاول الإجابة على هذا الإشكال في مخطط ثلاثي الأبعاد. سوف نرى في البداية مكونات المدينة العتيقة من تحصينات ومعالم دينية ومعالم مدنية، ثم سنتخلص إلى الإنسان وأنشطته الاقتصادية من حرف ومن لباس ومن احتفالات، ثم ستكون النهاية مع المدينة الحديثة أنوار وظلال، معالم جديدة ونمط عيش مختلف. حبيت نعطيكم فكرة على تاريخ التصوير الفوتوغرافي في تونس، شنو هي الظروف اللي دخل فيها معناها التصوير الفوتوغرافي في تونس. هذه اللي تشوفوا قدامكم هي أقدم صورة على الإطلاق تم التقاطها في الإيادة التونسية من طرف المصور الفوتوغرافي الفرنسي اسمه فيليكس مولان. تعود الصورة هذه 1857. شكون فيليكس مولان وعلاش جا تونس اون سيت دات؟ فيليكس مولان هو من أهم المصورين الفوتوغرافيين الفرنسيين، معناها فوتوغراف رونومي. بعثته فرنسا اون ميسيون للجزائر، حبت تحتفل بمرور ربع قرن على استعمار الجزائر. وقتها الفوتو كانت على مود وكانت اون فوغ. حب الاحتفال حبت تعطيه بعد اخر بانه تصدر في البوم فوتوغرافيك، معناها في كتاب اباز ديماج. فاوفدت المصور هذا اللي هو احد اشهر مصوريها الى الجزائر باش يرصد لها بالعدسه مظاهر نجاحات الاستعمار الفرنسي في الجزائر. فيليكس مولان مشى للجزائر en 1856، قعد فيها 18 موا. الجزائر كبيره باش يدور الكل، قعد فيها عام ونص وهو يدور ويصور. وكيف كمل المهمه نتاعو لقى روحو على الحدود التونسيه الجزائريه، فمعناها الى فرانشي لي فرونتيير وحط الرحال وصل لمدينه تونس وين صور 8 صور فقط. هذه احدى 8 صور هذه واللي هي اليوم منشوره في الالبوم تاعو اسمه لانجيري فوتوغرافي. الالبوم هذا موجود
في المكتبة الوطنية الفرنسية، موجود في المكتبة الوطنية الجزائرية، ومع الأسف مش موجود في المكتبة الوطنية التونسية. طالبنا برشا مرات بإيجاده، إلى حد الآن معناها لم يتواجد. إن شاء الله نواصلوا معناها المطلبية هذه باش نفكوه معناها لينا وللأجيال اللاحقة. إذا نشوفوا اللي التصويرة هذه معناها ريبريزونت لا كاسبة، هذه القصبة، تشوفوا معالم القصبة معناها واضحة. مكان التقاط الصورة معناها نشوفوا ان اكس بلونجي. نشوفوا في هذا المستوى نشوفوا جانب لا مش من الصور، بلوتو من قشلة القصبة، من معناها القشلة اللي كانت في وين اليوم بلدية تونس، وين ساحة العلم بالضبط، اللي تم تهديمها بعيد الاستقلال مالوروزمون. نشوفوا لوميناغي نتاع صنعة جامع يوسف داي اللي وراء الوزارة الأولى. نشوفوا تربة لاز، هذه تربة لاز، هذه القهوة نتاع القصفة. والتالي إلى هنا باش نلقاو المستشفى لاكتويل عزيز عثمانة اللي بكري كان يتسمى المستشفى الصديقي. هذه صورة أصلية معناها خديتها من البيبليوتيك ناسيونال دو فرانس. هذا ان مونتاج دو فوتو اونتر دو انسيان فوتو، نفس المصور معناها ظهر لنا معناها القصبة ومعالمها كما كانت. الشيء الجديد اللي نشوفوا صنعة جامعة الزيتونة بشكلها القديم، مش لاكتويل من الميناغي هذيك. الميناغي هذيك الصومعة الحالية تعود إلى 1893. معناها لا بريز دي فيو remonte aux années 50. إذا معناها هذيك الصومعة القديمة. بانوراميك معناها نشير على المدينة كي remonte لو ريليف. هو الموقع اللي صور منه منين؟ نفس الموقع. معناها ثم اوتور صور من فوق. اي بيان سور القشلة عالية، قشلة عالية معناها فوالا. اي معناها إلى فوتوغرافي سولون ان اكس بلونجي. نشوفوا إذا على غير بلان هضبة سيدي بالحسن الشادي، ونشوفوا او فون دو لا فوتو جبل بوغرني. نفس الموقع نشوفوا إذا الموقع هذا معناها معظم المصورين في اون باسي بار لا كاسبا معناها التقطوا صورهم من نفس المكان هذا. سيت فوتو رومونت aux années 80. هذا فوتوغراف ايطاليان اسمه كاتالانوتي. معناها نشوفوا إذا بأن القصبة قد استقطبت أنظار المصورين باعتبار رمزية القصبة، وباعتبار قربها من الأسواق، وباعتبار قربها من الإدارات المركزية ومركز الحكم دار البي خاصة. الصور هذوما عندهم خصوصية يمثلوا. الصور هذه نشوفوا جامع الأقصر اللي في بطحة الجنرال في بلد نارا. بالنسبة للصورة هذه الصورة الخارجية، والصورة الداخلية هذه صورة داخلية الجامع يوسف داي. عبد الحق الورتاني 1894. عبد الحق الورتاني هذا سي نوتر بروميير فوتوغراف تونيزيان. أي قلنا تصوير فوتوغرافي في تونس في 1857. من 57 للتسعينات معناها ظل حكرا على المصورين الغربيين. معناها يابي دي فوتوغراف فواياجور، certains d'entre eux معناها continuent leur voyage، والبعض منهم معناها il a tombé amoureux de Tunisie واستقر معناها جاء en tant que voyageur، ولكن في الاخر معناها استقروا حلوا دي ستوديو فوتوغرافيك، والبعض منهم كونوا حتى شركات نتاع التصوير. في التسعينات جوسكا التسعينات معناها التوانسه مازال ما تعلموش التقنيه هذه. علاش؟ خاطر الاداره الاستعماريه حبت تحتكر لو بوفوار هذا، خاطر التصوير الفوتوغرافي هي مهنه جديده مربحه، وهي ايضا معناها تنجم تكون ان اوتي دو بروباغاند. اذا ما حبتش التوانسه يتعلموا التكنيك هذه باش ما يستعملوهاش ضدها. في التسعينات السلطه الاستعماريه لقات روحها معناها كونترانت
دو فورمي ان فوتوغراف تونيزيان ومسلم، يلزم يكون مسلم، ينجم يكون تونسي ويهودي، لا في الحاله معناها يلزم في الحاله هذه يكون مسلم. علاش؟ على خاطر الوقت هذاك كونت المعهد القومي للاثار والفنون لكستينا لاكتويل اي ان بي، واللي المهمه نتاعو اساسا تتمثل في جرد المعالم التاريخيه والمعالم الاثريه. وفي الفيش دانفونتير نتاع لي مونيمون parmi les mentions obligatoires هي لا فوتو ويي. فالتوانسه رفضوا رفض قطعي انه مصور غربي غير مسلم يزوز للاماكن العباده. فوالا كانوا يصوروهم صور خارجيه، لكن صور داخليه لا. ففرنسا لقات روحها معناها بين المدقه والسندان كما يقولوا، وجبرت باش تكون مصور فوتوغرافي تونسي معناها سيغ مزور، معناها الا لونسي ان ابيل دوفر، معناها رصدت منحه وقالت المنحه هذه باش نعطيها لكالكان باش نبعثوا لفرنسا يتعلم تكوين نظري وتطبيقي ويرجع معناها باش يباشر المهمه هذه. المنحه هذه كان لها 3 شروط: انه يكون تونسي ومسلم باش ينجم يدخل المساجد والزوايا ويصور من داخل، وانه يكون جون باش عنده برشا خدمه باش يخدم شويه ويخرج على روتريت، وثالث شرط انه يحدث اللغه الفرنسويه. فتوفرت الشروط هذه في عبد الحق الورتاني. عبد الحق الورتاني افي 20 سنه الوقت هذاك، بوه مختار ورتاني مدرس لغه ايطاليه ولغه فرنسيه في المدرسه السلفيه، دونك سي تو افي نورمال دو ميتريزي بارفيتمون لا لونغ فرونسيز. مشى ليكول لوميير في ليون، تعلم التصوير ورجع لتونس وباشر مهمته. تم انتدابه في المعهد في اللينا وباشر مهمته، لكن مالوريزمون سرعان فقدناه في ظروف تراجيديه. الوقت هذاك كان صراع على اشده بين القوى الاستعماريه في بسط نفوذها على افريقيا سوبساريان، بدايه اكتشاف اليورانيوم في تشاد، وكان الصراع بين فرنسا والانجلترا باش يبسطوا نفوذهم على تشاد. ونعرفوا الاستعمار معناها قبل ما يبدا من الكونكيت ميليتير يبدا بار دي اكسبيديسيون ساينتيفيك. ثم رحله علميه معناها تم برمجتها باش تمشي لشمال تشاد، والرحله هذه كانت تضم علماء من مختلف الاختصاصات، معناها دي هيستوريان، دي اركيولوج، دي انثروبولوج، دي سوسيولوج، دي ساينتيفيك، معناها اون ايكيب بلوري ديسيبلينير، وكان يخرج معاه مصور فوتوغرافي. فالوقت هذاك قالوا معناها حان الدور باش يختار عبد الحق الورتاني. علاش اختاروا عبد الحق؟ معناها هما حبوا يختزلوا كما نقولوا يضغطوا على المصاريف، او ليو دو يوزو مصور وانتربريت، قالوا علاش لا ما يكونش هو بيدو المصور انتربريت، خاصه انهم باش يشقوا معناها الصحراء الليبيه الكل، معناها بالتالي يلزمهم كان بوغ اسيغي لا كومونيكاسيون افيك القبائل اللي باش يقصوا من الاقليم تاعهم. القافله هذه انطلقت في 1896 من تونس، وصلوا لقابس، ils ont recruté un guide باش يقص بهم الصحراء، يلزمهم دليل صحراوي. ففي البدايه تعاقدوا مع ان جيد مرزوقي، ان جيد توارق باردون، معناها ينتمي لقبيله التوارق، ثم عدلوا عن رايهم وبدلوه بان جيد مرزوقي. وكان ثم ريفاليتي بين المرازيق والتوارق، فالتوارق ما عجبتهمش الحكايه، قالوا كيفاش يبدلونا، كيفاش ما يستفيقوناش، سي كوم سي خونوهم. فتأبطوا شرا تلك الرحله العلميه وقعدوا يراقبوا فيها عن بعد، وجوا في قريه اسمها قريه الواطيه، معناها على الحدود التونسيه الليبيه قبل ما تدخل التراب الليبي، وهاجموا القافله هذه وابادوهم عن بكره ابيهم. وهيك فقدنا اول مصور فوتوغرافي تونسي عبد الحق الورتاني في ظروف تراجيديه، وهو في اوج عطائه، حتى من بعد معناها اون انكيت تحلت، لقاو معناها لي بلاك نتاع عبد الحق الورتاني اللي صورهم من قابس للواتيه. عبد الحق الورتاني معناها اليوم هو دفين احدى التراب في تونس العاصمه. معناها مع الاسف معناها هذه ظروف فقدان اول مصور فوتوغرافي تونسي. خذا عليه المشهد رابيدمون ثاني مصور فوتوغرافي تونسي هو بو سينما
التونسية اسمه ألبير شمامة شكلي. ألبير هذا ينتمي إلى عائلة أرستقراطية يهودية نزحت لتونس من الأندلس. بوه دافيد شكلي كان تاجر كبير. ألبير كان معتدا بنفسه، لم يعتمد على إمكانيات الدولة الاستعمارية الدولة الحامية، اعتمد على الإمكانيات العائلية باش يجلب كل ما هو تقنية حديثة لتونس، حتى أنه معناها بدد الثروة العائلية كل في جلب التقنيات الحديثة. هو ثاني مصور فوتوغرافي تونسي، هو أول سينمائي تونسي، هو أول من عمل لا فوتوغرافي أريان qui remonte à 1909. هو أول من عمل لا فوتوغرافي سومارين 1908، وخلت أحداث عصره الكبيرة اللي هي أحداث الجلاز وأحداث الترامواي والحرب العالمية الأولى. وشارك في الحرب العالمية الأولى، معناها غطاها في تونس وغطاها في فرنسا، خاصة في وقعة فردان في الكريز دو فردان، وين كان معناها في الصفوف الأمامية الأولى، حتى أنه جورج كليمونسو اون بيرسون هو اسمه منذ السنة الأولى اللي تحول فيها فرنسا، وفي السنة الثانية طردوا، معناها إلى إكسبلسي. علاش؟ خاطر اعتبروا الصور نتاعو صور صادمة للرأي العام الفرنسي، معناها سون دي فوتو شوكونت بور لوبينيون بوبليك فرونسيز، وما تنجمش تعمل لا بروباغوند خاطرها سي فوتو ايتي رياليست، معناها صور الحرب وبشاعة الإنسان معناها في مختلف مظاهرها، صور الدماء السائلة والجثث المتحللة والقنابل وكيف رجع لتونس مالوروزمون شم برشا غاز وبرشا قنابل، فرجع لتونس وهو يحمل لو كونسير دو بومون ومات بالكونسير دو بومون. هذا ثاني مصور فوتوغرافي تونسي. نمر إذا إلى بنزرت عبر الصور الفوتوغرافية. هذه من أولى الصور. المصور سولير هو من أقدم المصورين اللي استقروا في تونس. الصورة هذه تعود إلى بدايات القرن العشرين 1900، وهي تمثل طبعا كما تشاهدوا القناة. مكان التقاط الصورة معناها نشوفوا معناها اناكس بلونجي، مما يدلنا بأنه هو اطلاع تقريبا فوق الترانسبوردور معناها فوق الفوتوغرافيا. بالضبط. صورة أخرى جوية. ديما نبدأ بالصور الجوية معناها خاطر عندهم بعد استراتيجي ويعطيونا فكرة على لا مورفولوجي الدليل والتطور العمراني للمدينة. الصورة هذه معناها أثناء الحرب العالمية الثانية، معناها لي زاني 40. شوفوا إذا مدينة بنزرت والقنال وضواحي تاع بنزرت. طيارة بالشكل هذاك في الحرب العالمية الثانية تقدر كان ديما برشا، معناها هذاك الجيل تاع الحرب العالمية الأولى. هذا الشكل قديم برشا هذاك. اي معناها وبقى مازال مستعمل الوقت هذاك. هو معناها الطائرات هذيك بدات في الحرب العالمية الأولى ومازال فونكسيونير في الحرب العالمية الثانية. هنا سنوات 50 مازلنا في الصور الجوية. سنوات 50 معنا قبل الاستقلال، نشوف المدينة تطور امتدت إلى الضواحي. هذه المنطقة سيدي سالم تو الجامع هذا مش هذا اللي نشوفوه هنا جيت هذا حديث هذايا المكان نتاع الجامع، والجزء من الجسر كان مقبرة شلوف، وجزء منها خذاه الجسر المتحرك، وجزء خذاه الجامع هذايا، وهو فما ولي صالح يعني بقية ما جنب منها. إذا كما تشاهدوا معناها المدينة قد نالت حظا وافرا من الصور الجوية باعتبار
طبعا طبعاً موقعها العسكري. باعتبار بعدها الاستراتيجي كيف معناها بالضبط معناها un lieu de mémoire et un lieu de rencontre. إذا تقريبا تصورت من مختلف الزوايا. جانب المدينة الحديثة، صور جوية المدينة الحديثة. أنا الإكران قدامي ما يخدمش دو فاسون اوبليجي باش غزلت الموكيل 1904. هم كلهم فوتوغراف كلهم. معناها عندنا السيناتور هذه كو جو كوني با. هو اقرب شيء انه يكونوا معنا المصورين من الجيش ميليتير. وان كونوا مقصوده لانه العسكري ما يحبش يعطي اسمه. لا مثلا البير شمامة شكلي هو معناها في الحرب العالميه الثانيه وقت اللي انضم للسيرفيس فوتوغرافيك دو لارمي فرونسيز معناها il signait ses photos par sa matricule. كل مصور يعطوه ماتريكول. اي معناها on peut détecter le nom du photographe à travers الماتريكول. مي بالنسبه لهذا معناها نلقى سيناتور ما نعرفهاش ما نحبش نقول نابورت كوا معناها كنت تسجيل نابورت ولا كونيس يعني كوني بالنسبه لي. خامس ولا شنو؟ سي اي ام نو كامس. اي سي يعني سينما ولا حاجه. لا مش كان سينما. لهنا par contre Nordin هذا Étienne Nordin parmi les premiers photographes qui sont installés en Tunisie. فرنسي. اي Étienne Nordin في فرنسا. إذا لي بانوراميك هما متنوعين منها هي صور جوية ملتقطة معناها من الطائرات ومنها صور غير جوية معناها المصور طلع فوق دي مونيمون ولا حاجة عالية معناها فوتوغرافي معناها la Médina selon un angle ouvert. نشوفوا au fond le transbordeur. صحيح. طبعا باش نرجعوا في صور اكثر دقة. بالجزرنا هيك متخلانو. فيها برسبكتيف طيارة. صحيح. معناها c'est un photographe inconnu ama qui maîtrisait parfaitement non seulement la technique photographique, il avait l'œil d'un artiste. خدم على الكونتر معناها بعد على الكومبوزيسيون سيمتريك معناها بالحق معناها خدمة تضاهي. وهذه هي جزرة المنجلة في الري باستور حاليا، وهي من اول السكنات الكبيرة اللي بقات للتو. واليوم شنو مستعملة؟ سكنة معنا سكنة الهادي الوليد، وهو من العسكريين اللي ماتوا في معركة بنزرت، وتو تكون في ضباط الصف. اسمها كازيرن دي تيرايور ذيك الوقت. اي هذا السور نتاع الفور ديسباني. الجنبة من هنا الجبانة، والجنبة من هنا هذه من المناطق اللي في الحرب العالمية الثانية وقع البومباردمون تاعها، وفما أشياء ما رجعتش. الجبيبينة المنطقة اللي فيها الحسن النصباني وفيها مقر المهرجان Nordin معناها signé ces photos par les lettres ND. واضح. هذا سيد الحني. هذوما ce sont deux frères ليبي كونوا شركة في تونس
ومعناها كانت ثم منافسه بين دي فوتوغراف individuels et des photographes qui